السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 60 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا اكتيفيتي دو ليكتور. اكتيفيتي دو ليكتور. عندنا اس اس اس. نشوفوا هذا الحرف ديال اس. شوفوا حرف اس، نشوفوا كيفاش كيتنطق وكيفاش كيتكتب. لاحظتوا معايا الكتابه هاد الليفر وهذه الكتابه ديال الدفتر، فيها واحد الفتله هكا وكيتفتل بهاد الطريقه. هما مختلفين، داكشي علاش بقاو تعقلوا عليهم مزيان. جونطون اس، شنو كتسمى هذه صوره ديال شي حاجه كتنطق فيها حرف اس. شنو هي هاد الحاجه اللي شنو سميتها؟ اما تقول بواسون ولا تقول ساردين. تا بواسون كتنطق فيها اس، هنا ساردين سردينه. هنا هذا فار، شنو كنسميوه؟ اون سوري. اون سوري فأر. هذا قنفذ، شنو كيتسمى القنفذ بالفرنسيه؟ ان نيريسون. ان نيريسون. وهذا كتكوت صغير كيتسمى ان بوسان. ان بوسان. ان بوسان. واضح؟ نشوفوا دابا كيفاش كتكتب هاد الكلمات هادو اللي نطقنا بهم، شوفوهم كيفاش كيتكتبوا. واضح؟ اون ساردين. اون ساردين. Une sardine. La souris. La souris. La souris. Un hérisson. Un hérisson. Un hérisson. Le poussin. Le poussin. Le poussin. Une sardine. La souris, un hérisson, le poussin. دابا نتوما تحاولوا تقراو. Une sardine. Une sardine. La souris. La souris. Un hérisson. Un hérisson. Le poussin. Le poussin. Une sardine. La souris. Un hérisson. Le poussin. دابا ندوزو الفقرة الموالية، فيها فقرة ديال جولي كيفاش أنا نخلط الحروف باش نحصل على دي سيلاب، ونخلط دي سيلاب باش نحصل على دي مو، على كلمات. إذا نخلطوا الحروف اس مع اش كتولي لي سا. هاهي اون سيلاب سا. Sardine. Sardine. S مع E اش كتولي؟ سو. Seringue. Seringue. S مع O كتولي سو. Sol. Sol. S مع U كتولي سو. Sucre. Sucre. نعاودو، جو ريبيت. اس ا سا ساردين سردين معروف ساردين. اس او سو سورانغ. سورانغ هي الحقنه، هي اللي كدق الشوكه، البرا اللي كدقو ما كيحملوهاش الاطفال كاع اللي كيدقوا في السبيطار، البرا الشوكه سورانغ الحقنه. اس او سو سول. سول هو واحد نوع ديال الحوت. السول. السول هو نوع من انواع الحوت السمك. اس او سو sucre. sucre. سكر. دابا نشوفوا هاد لي سيلاب نلاقيهم. سليم. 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 سميرة. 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 واضح؟ موسى. موسى. Une sardine. Une sardine. موسى رسمية شخص. Une sardine سردينة. Le serpent. Le serpent. الأفعى الحنش. Le serpent. Le rossignol. Le rossignol هو البلبل، هو واحد العصفور صغير كيغني. Le rossignol. واحد العصفور يزقزق، عند الغناء ديالو جميل جدا. هنا ندوزو لهاد لو بتي تكست، le texte court.
Le serpent a son nette. Le serpent a son nette. يعني هاد الحنش مول السرسر، يعني هادو كاينه واحد الانواع ديال الحنوشه اللي عندهم بالديل ديالهم كيديروا واحد الصوت كيهدد به باش ما تقربلوش كاع، كيتسمى لو سيربون اسونيت، يعني الافعى صاحبه الجرس اللي عندها الجرس. sort de son silence، يخرج من هدوئه. et siffle très fort، وكيصفر بقوه. et siffle très fort. Le hérisson هو القنفذ. Le hérisson se réveille et se sauve. يعني le hérisson قال لك استيقظ وهرب. se sauve لأنه فاش سمع داك الصوت ديال الأفعى هرب. Le poussin هو الفلوس. Le poussin voit de loin، شاف من بعيد. Le hérisson شاف من بعيد أن داك القنفذ هارب. Il a peur، خاف. et suit vite la poule، تبع بسرعة الدجاجة، يعني تبع مو بسرعة لأنه تا هو خاف من ديك الأفعى. نعاود النص. Le serpent à sonnette sort de son silence et siffle très fort. Le hérisson se réveille et se sauve. Le poussin voit de loin le hérisson. Il a peur et suit vite la poule. نقراو هذا النص هذا كلمة بكلمة. Le serpent à sonnette sort de son silence et siffle très fort. Le hérisson se réveille et se sauve. Le poussin voit de loin le hérisson. Il a peur. Il suit vite la poule. Je répète, oui. Le serpent à sonnette sort de son silence et siffle très fort. Le hérisson se réveille et se sauve. Le poussin voit de loin le hérisson. Il a peur et suit vite la poule. دابا نشوفوا تحت mon projet de classe، المشروع ديال القسم ديالي. Je cherche أبحث avec mes camarades، مع الزملاء ديالي، des photos صور ou des images d'animaux sauvages. بحال هادو كيتسموا لي زيماج. لي فوتو هما اللي كيكونوا مخوضين اما بلاباري فوتو ولا بالبورطال، هادو كيتسموا دي فوتو يعني صور حقيقيه. لي زيماج كتكون رسومات، اما مرسومه باليد او مرسومه بالاورديناتور، المهم كتكون رسومات فقط. هذا هو الفرق ما بين فوتو و ايماج. ou des images d'animaux sauvages et domestiques. وفهمنا شنو هو الفرق ما بين animaux sauvages و animal domestique. les animaux sauvages هما الحيوانات المفترسة، الحيوانات المتوحشة اللي كتعيش في الغابة أو كتعيش في حديقة الحيوان. les animaux domestiques هي اللي كتعيش à domicile، داكشي سمينا دوميستيك. à domicile يعني كتعيش مع الإنسان، حيوانات أليفة، يعني في قديم الزمان كان الإنسان اللي خلاها أنها تعيش معه، روضها وخلاها أنها تعيش معه في الضيعة. بو غياليزي، إذا هنا غندير واحد الملف ولا غندير واحد الألبوم اللي غنقسم فيه ما بين الحيوانات المفترسة والحيوانات الأليفة، نعطي أمثلة ونعطي صور ونعطي الأسماء ديالها. بو غياليزي أن دوكيمونتير، باش نوجد واحد الوثائقي حول الموضوع. وهذه هي الصفحة 60 كملناها. إلى اللقاء.